فالآن نحن نبدأ هذا الفصل يوم السبت، ونحن نتحدث على مواضيع مختلفة في هذا الفصل. وهنا أمامنا أختي عائشة شميم، وهي تتكلم على الموضوع يومي في القرية. في هذا الموضوع هي تتكلم من تجرباتها ومشاهداتها التي تسكن في قريتها. نعم أختي عائشة، ابدأي كلامك وتكلمي على موضوعك. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوفر اليوم في قرية ملاذا هادئا إلى الطبيعة، بعيدا من ضوضاء المدينة. الصيف الماضي أزرت قرية آرو في بهلغام بكشمير مع أسرتي. هي قرية جميل جدا، ومكانا هادية جميلا جدا. تحيط بها جبال خضراء، وشجرات عاليات، ونهر شفاف. في الصباح استمتعنا بالهواء النقي، بالهواء النقي، وتجولنا حول قريتي. رأينا خيلا، غناما، وبيوتا خشبية خشبية صغيرة. كان السكان محليون طبيبين ودودين. التقط عديد من صور للمناظر. ثم ذهبنا في رحلة إلى للدربادي. كان مسار الرحلة مليئا بالمغامرة. كان مسار مليئا excuse me sir. Sorry, sir. أنا آسف. ثم ذهبنا في رحلة إلى للدربادي. كان مسار الرحلة مليئا بالمغامرة. كان مسار مليئا بالمروج خضراء، والوديان العميقة، والزهور، والجبال الثلجية، والشلالة. كانت مناظر سحرية. عند عودتنا في المساء أشعلنا نارا بلا قرب قريب النهر. استمتعنا بالطقس البارد. أكلنا الوازوان الكشميري على عشاء. كان الطعام لذيذة جدا. لقد كانت نهاية رائعة ليومنا. كانت تجربة لا تنسى. كنت سعيدة جدا. كان يومي في قرية آرو أحد أفضل أيام حياتي. هذا كل ما لدي، شكرا. بارك الله فيك، أحسنت في كلامك وأحسنت ما بينتك من المناظر البهيجة في وادي كاشمير. وكذلك أنا أيضا أريد أن أتمتع بهذه المناظر. وبين خطابك وجدت بعض الأخطاء. هذا الأخطاء ليس بكبيرة، بل هو صغيرة جدا في الكلام. مثل هذه الخطايا لا يذكر ولا يعد. مثل قلت في كلامك من غوغاء المدينة. ما هو الصحيح في بداية أنا لا كلامك؟ تفهم. من غوغاء المدينة. غوغاء المدينة، أوكي. ما أوكي. هو الصحيح؟ هذا صحيح. ما هو الصحيح من غوغاء ضوضاء من غوغاء المدينة. المدينة. وكذلك ذكرت في كلامك تحيط بها
نسيت ما قلت بعد ذلك ماذا تحيط، ولكن هذا اللفظ لا ليس بالتحيط، تحوط سوري تحيط بضم التاء. تحيط. احاط يحيط احاطة، کسی چیز کو گھیرنا، ٹھیک ہے نا؟ اوکے تو اوکے سر. تحيط بها. وكذلك مرتين ذكرت اللفظ والفعل استمتعنا. الصحيح هو استمتعنا، الماضي يكون من هذا اللفظ استمتع يستمتع استمتاعا، فيكون استمتعنا بكسر الهمزة. فهمت؟ اوكے فهذا فهم. اللفظ ذكرت نعم. مرتين بين كلامك، وكلا مرة أنت ذكرت استمتعنا. ما معنى مليئا بالمغادرة؟ ما معنى بالمغادرة؟ مليئا آه، بالمغادرة، مليئا بالمغادرة. أنت ذكرت لفظ مليئا مرتين. adventure. مغامرة means adventure. Full of adventure، adventure. full of adventure. فيمكنك أن آه، آه، تبني اللفظ الآخر من مليئة، یہ بہت یوزفل ورڈ ہے، مليئا بالفرح، مليئا بالاطمینان، مليئا بالاستراحة. تو اس طرح بہت سارے ورڈز ہم بنا سکتے ہیں. وكذلك خطأت في كلمة مناظر، اللفظ الصحيح هو مناظر، منظر جمع مناظر بكسر الضاء ليس بمناظر. نعم. مناظر. مناظر، نعم. اوكي. في نهاية كلامك ذكرت اللفظ لا تنسى. ما معنى هذا؟ memorable or unforgetful. Unforgetful. Who will not forget? Unforgettable. Yeah. لا تنسى means you will not forget, means the one whom you are talking، التي Oh. تتكلم معه. فيكون هذا اللفظ مجهولا، لا تنسى cannot be forget. لا تنسى. لو قلت لا تنسى فيكون المعنى أنت قلت الرجل الذي تخاطب هو لا ينسى. فهمت؟ فهمت. لا تنسى کا سر مطلب نسیہ ینسا، نسیہ ینسا، لا تنسا کا مطلب تم نہیں بھولو گے، لیکن آپ یہ نہیں کہنا چاہتی نا. سر I wanted to say memorable. ہاں، لا تنسا which cannot be forgotten. لا تنسى. اوکے. ٹھیک ہے نا؟ اگر آپ لا تنسا کر دیں گے مطلب یہ ہوگا کہ تم نہیں بھلا سکتے، آپ کہنا چاہ رہی ہیں وہ بھلایا نہیں جا سکتا، ایسا ہی ہے نا؟ یس سر. فیکون مجہولا، اور اس سے یہ بھی فائدہ ہوگا کہ مجہول بنانا آپ کو آ جائے گا دھیرے دھیرے. ٹھیک ہے. وبالجملة كلامك كلام فصيح، وكذلك كلامك فصيح، ومنظرك الذي بينت وكان ذلك أبهج وأحسن وأجود من ذلك. أحسنت، بارك الله فيك. اللهم زد وزد في علمك وفي رحلتك وفي وفي مسكنك الذي تسكن فيه، حيث أعلم أنك تسكنين في وادي قربا من الجبل، فهذا من حسن حظك، fortunate of you، حسن حظك أنك تسكنين من هذه المكان. نعم. بعد ذلك نحن نسمع أختنا تسليمة. ما هو موضوعك أختي تسليمة؟ إبراهيم عليه السلام. إبراهيم عليه السلام، نعم، هو خليل الله وهو ولي الله. إبراهيم عليه السلام نحن نقول هو أبو الأنبياء. فنحن نسمع من أختنا تسليمة على صيغة إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وهي تذكر من الكتاب والسنة ما هو أهمية هذا الرجل في شريعتنا وفي العالم كله، حيث نعلم أن اليهود والنصارى والمسلمين كلهم يعترفون أن هذا الرجل رجل عظيم، حيث يقول القرآن
يقول القرآن إن إبراهيم كان أمة، حيث هذا الرجل الوحيد يعتبر الأمة يكون مجموعة من الناس، ولكن يقول القرآن أن هذا الرجل وحيدا يعتبر بحيث الأمة، فنحن نحب هذا الرجل. تعال نسمع من أختنا تسليمة على هذا الرجل. نعم أختي تسليمة، تفضلي وابدأي كلامك على هذا الشخص المهم في شريعتنا. نعم تفضلي. إبراهيم عليه السلام من أعظم أنبياء الله تعالى، وهو أبو الأنبياء. وقد ذكر الله تعالى في القرآن الكريم في مواضع كثيرة. كان إبراهيم عليه السلام رجلا صالحا ومطيعا لربه، وكان يحب الحق ويدعو الناس إلى عبادة الله وحده. قولي اجهدي بالقول اجهدي بالقول be louder. Speak loudly. Okay. ولد إبراهيم عليه السلام في بلد كان أهله يعبدون الأصنام، وكان أبوه يصنع الأصنام ويبيعها، ولكن إبراهيم عليه السلام لم يعبد صنما قط، بل فكر في خلق السماوات والأرض وعلم أن الله هو الخالق الواحد. وكان إبراهيم عليه السلام يقول لقومه يا قوم اعبدوا الله واتقوه، وكان يبين لهم أن الأصنام لا تسمع ولا تبصر ولا تنفع ولا تضر، ولكن أكثر الناس لم يقبلوا دعوته. وفي يوم من الأيام ذهب القوم إلى احتفال خارج المدينة، فدخل إبراهيم عليه السلام مكان الأصنام وكسرها وترك الصنم الكبير. فلما رجع القوم سألوا من فعل هذا بآلهتنا، فعرفوا أن إبراهيم هو الذي فعل ذلك. فغضبوا غضبا شديدا وألقوه في نار عظيمة، ولكن الله تعالى حافظه وجعل النار بردا وسلاما عليه، وخرج منها سالما. وكانت هذه معجزة كبيرة. ثم هاجر إبراهيم عليه السلام في سبيل الله مع زوجته سارة، ورزقه الله ابنين صالحين هما إسماعيل وإسحاق عليهما السلام. وبعد ذلك بنى إبراهيم وابنه إسماعيل كعبة المشرفة في مكة المكرمة، وكان يقولان ربنا تقبل منا. ونتعلم من سيرة إبراهيم عليه السلام الإيمان والصبر والشجاعة والتوكل على الله، فكان عليه السلام قدوة حسنة للمؤمن في كل زمان ومكان. وفي الختام نحب إبراهيم عليه السلام ونقتدي بأخلاقه الحسنة، ونسأل الله تعالى أن يجعلنا من الصالحين. شكرا لاستماعكم. إنك يا أفضل سنتي، بارك الله فيك. أنت ذكرت واقعة إبراهيم مع قومه وهجرته مع
مع زوجته. وجدت بعض الأخطاء في كلامك، مثل أنت ذكرت لم يعبدوا، هذا صحيح؟ لم يعبدوا إبراهيم عليه السلام. نعم، لم يعبد. لم يعبدوا إبراهيم عليه السلام أصناما قط. لم هو من هو الذي يجزم المضارع، فيكون لم يعبد. لم يعبد. فهمت؟ لم يعبد. لم Yes, يعبد. sir. وكذلك قال إبراهيم أعبد الله. أعبد الله، ما هو الخطأ في هذه الجملة؟ أعبد الله، هذا هو الأمر، فيكون أعبد الله، لأن الحرف الثاني باء هو مضموم، فيكون أوله مضموم أيضا. فهمتي تسليمة أختي تسليمة؟ جی سر. أعبد الله، أعبد الله. وكذلك ذكرت في كلامك رزقه الله. رزقه الله، يكون المعنى خطأ، في هذا المعنى خطأ عظيم. من الذي يرزق الأولاد؟ من الذي يرزق الأولاد؟ الله. الله. فيكون رزقه الله، لأن رزق اسم وفاعله الله سبحانه وتعالى، فيكون الله مرفوع. رزقه الله تعالى ابنا، اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک بیٹا عطا کیا. فرزق فاعل هو مفعول and الله فاعل، فيكون الفاعل يكون مرفوعا ابدا. فهمت اخت تسلیمہ؟ جی سر. اگر ہم رزقہ اللہ کر دیں گے تو کیا معنی ہو جائے گا؟ کسی اور کی بات ہم کر رہے ہوں گے جس نے اللہ کو نعوذ باللہ رزق دیا یا عطا کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو مفعول بن جائے گا. دیا اس نے جی. اللہ تعالیٰ کو، ٹھیک ہے نا؟ يكون هذا اوکے. الخطأ خطأ جلي بلندر، ٹھیک ہے نا؟ رزقه الله تعالى. نعم، وبالجملة كلامك صحيح، وذكرت أكثر حياة النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام. چلیے باقی ہمارے پاس جو ٹائم بچا ہے